السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حصة ديوان الحماسة من فصل الجامعة الرضوية منزل الإسلام أونلاين. فيا أيها الطلبة الأعزاء، اجلسوا في هذه الحصة من عينها بكل ما لكم من الوعي والإصغاء، وتخضعوا للمحاضرة بمعاني النظر وحسن الصفاء، واجتهدوا في الحصول على العلم، فبذلك يزدهر مستقبل الحياة، وترافد لكم الآمال المتدفقة في قلوبكم، وتتيسر لكم الفرح والابتهاج إن شاء الله فيما بعد. فتشرفوا هذه الجمل بالقبول كما هو فيكم المأمول. أولا نقرأ العبارة فاستمعوا لها وانصتوا، ثم نوضح المفردات ونلقي عليكم معاني الأبيات. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال بلعاء بن قيس الكناني. بلعاء بن قيس الكناني هو شاعر جاهلي. هو قال هذه الأبيات التالية، وهو يبين في هذه الأبيات ما له من البسالة وما له من القوة والميراث. يقول: وفارس في غمار الموت منغمس، إذا تألى على مكروهة صدق، غشيته وهو في جأواء باسلة، عضا أصاب سواء الرأس فانفلق. وفارس واو بمعنى رب، أي رب فارس. فارس من يركب الفرس للمقاتلة، هو فارس. يقال بالأردية مجاهد غازي. في غمار الموت، غمار جمع غمرة وهو الشدة. في غمار الموت أي في شدائد الموت. منغمس أي داخل، منغمس معناه داخل. مقتحم. إذا تألى على مكروهة، تألى يتألى معناه أقسم، على مكروهة أي على أمر مكروه. صدق جعله صادقا. فالمعنى: وفارس في غمار الموت منغمس، أي رب فارس ورب راكب الفرس منغمس في شدائد الموت، داخل في شدائد الموت. أي كم من فارس شديد البأس غير خائف، وهو داخل في شدائد الموت ومصائبه، وهو شديد قوي في قوله، حيث إذا أقسم على أمر مكروه فهو جعله صادقا وفعله. غشيته وهو في جأواء باسلة. غشى يغشي تغشية معناه غطيته وأحطه، وهو في جأواء باسلة. جأواء معناه كدراء اللون في حمرة، وهو لون صدار الحديد. عضا سيفا عضا، وهو مفعول ثاني لقوله غطيته وغشيته. أصاب سواء الرأس. سواء الرأس أي وسط الرأس، مفرق الرأس. ففلقه فانفلق أي انشق ذلك الرأس في شقتين. فالمعنى: يقول: ورب فارس داخل في شدائد الموت وأهواله، حينما هو أقسم على دفع آفة مكروهة بر وصدق في يمينه، ولكني في غاية من القوة والمراس، حيث إني دفعت
ذلك الفتى وذلك الفارس أيضا وغطيته في وسط كتيبة خضراء شديدة البأس سيفا قاطعا أصاب وسط رأسه ففلقه فانفلق بضربة لم تكن مني مخالصة ولا تعجلته جبنا ولا فرقا. بضربة، الضرب هو ضربة السيف. لم تكن مني مخالصة، مخالصة معناه إعجالة وتعجله، ولا تعجلته جبنا، الجبن معناه الضعف، ولا فرق أي ولا خوف. فالمعنى ها هنا الشاعر كان بعدم المخالصة عن حسن الضرب وضبطها، والنفي ها هنا وارد على المقيد دون القيد، فإن المقصود نفي التعجل مطلقا. يقول: فانشق رأسه بضربة لم تبادرني تلك الضربة على عجلة كما تكون عن الجبان الخائف، وإني لست بخائف، لذلك أنا أضرب بالسيف بكل مالي من الضبط وبكل مالي من اليقين. فهمتم؟ يقال بالأردية کتنے ایسے گھڑ سوار ہیں جو موت کے شدائد اور مشکلات میں گھستے چلے جاتے ہیں، جب کسی مکروہ اور ناپسندیدہ بات کو دفع کرنے کی قسم کھا لیتے ہیں تو سچ کر دکھاتے ہیں. تو ایسے کتنے گھڑ سوار ہیں قشیتہ، جس کو میں نے ڈھانپ لیا، اس حال میں کہ وہ رمادی اللون، بڑے لشکر، بہادر لشکر کے بیچ میں تھا، اور میں نے اس کو ڈھانپ لیا عضدن، تلوار سے، جو تلوار اصاب سواء الرأس فانفلق، جو تلوار اس کے بیچوں بیچ سر میں پہنچی، سر میں لگی اور اس نے پھاڑ دیا، فانفلق، تو اس کا سر تو ٹکڑے ہو گیا. ایسی بے ضربتن، ایک ایسی ضرب کاری کی وجہ سے یا ایسی ضرب کاری کے ذریعے سے میں نے اس کو ڈھانپ لیا، لم تکن منی مخالصہ، جو میرے طرف سے جلد بازی کے طور پر صادر نہیں ہوئی تھی، ولا تعجلتها جبنا ولا فرقا، جو ضرب مجھ سے جلد بازی میں، بزدلی اور خوف کی بنا پر صادر نہیں ہوئی تھی. وقال ربيعة بن مقروم الضبي: لقد شهدت الخيل يوم طرادها بسليم أوظفة القوائم هيكلي فدعوا نزالي فكنت أول نازلي وعلى ما أركبه إذا لم أنزلي. ولقد شهدت الخيل يوم طرادها، اللام ها هنا لتمهيد القسم، أي والله إني شهدت الخيل. الخيل معناه هو الفرسان، راكب الأفراس. يوم طرادها، طراد الفرسان تعاركهما. فهمتم؟ يوم طرادها يوم تعارك الفرسان. بسليم أوظفة القوائم، سليم من السلامة. أوظفة القوائم، أوظفة جمع وظيف. فهمتم؟ الوظيف للفرس ما هو فوق الحافر من الفرس. القوائم جمع القائمة، معنى هو واضح، قوائم الحيوان أي رجله وأرجله. هيكل معناه جسم قوي طويل. فالمعنى ولقد شهدت الخيل يوم طرادها بسليم أوظفة القوائم هيكلي.
أي إنني حضرت الفرسان يوم تعاركهما ويوم تقاتلهما. إنني شهدت وحضرت الفرسان بفرس قوي طويل سليم أوظفة القوائم. فهمتم؟ والله لقد شهدت الفرسان يوم طرادهم بفرس طويل كانت أوظفة قوائمه سليمة شديدة، فدعوا نزالي فكنت أول نازلي. أولئك الفرسان دعوا فيما بينهم نزال للمصارعة. حينما قالوا هكذا وحينما دعوا ونادوا فيما بينهم بقوله نزال فأنا أول نازل. ولما أركب الفرس؟ ولماذا أنا أركب الفرس إذا لم أنزل حين يقول نزال؟ فهو يبين في هذا البيت ما له من المراس والقوة ومن السطوة والسلطان. يقول أنا رجل في غاية من القوة والمراس، حيث حينما ينادي الفرسان فيما بينهم نزال للمقاتلة والمصارعة، فأنا حينما سمعت ذلك القول وذلك النداء فأسرع إليهم وأنا كنت أول نازل. فهمتم؟ وما الفائدة في ركوب الفرس إذا لم أنزل حين يقول الفرسان هكذا؟ فهمتم؟ على ما أي على ما، فها هنا حذف ألف من قوله ما، أي أصله على ما. فهمتم؟ لأن حرف الجر داخل على الاستفهام، وإذا ما اتصل بحرف الجر يخفف بالحذف، إلا إذا اتصل بالذا فلا يحذف، فتقول بماذا بالألف. فهمتم؟ يقول فدعا الفرسان وقال بعضهم لبعض نزالي فكنت أول نازل منه، وعلى أي وجه وغرض أركب فرسي إذا لم أنزل حين دعيت بقول نزال، فإن نزالي من لوازم الفرسان ومما لا بد لهم. فهمتم؟ وألد ذي حنق علي كأنما تغلي عداوة صدره في مرجلي. وألد اسم تفضيل من اللد، معناه شديد الخصومة، واو بمعنى ربها هنا أيضا. حنق معناه الغيظ والغضب، علي كأنما تغلي عداوة صدري، غلا يغلي غليان، تغلي المرجل أي تفور. فهمتم؟ في مرجل، المرجل معناه القدر، فالمعنى وألد ذي حنق علي كأنما أي رب شديد الخصومة وشديد الغيظ والغضب علي، حتى يتصور عداوته فتفور في المرجل في صدره، أن صدره كالمرجل وكالقدر، وفي ذلك الصدر عداوته تغلي وتفور لي. فهمتم؟ هكذا هو يبين شدة العداوة وشدة البغضاء. فهمتم؟ أنتم تعلمون أن العداوة ليست له القدر وليست له المرجل، وهي لا تفور، ولكن هو يبين شدة العداوة.
كما أن الماء هو يفور ويغلي في المرجل حينما هو يستحن. فهمتم؟ يتسخن، حينما يتسخن فالماء يفور. فالشاعر شبه العداوة في الصدر بالماء الذي يفور في المرجل والقدر. فهمتم؟ ففيه تشبيه ضمني. أزجيته عني فأبصر قصده وكويته فوق النوازر من علي. أزجى يزجي إزجاء معناه دفعته، عني فأبصر قصده صمم وجعله فصمم قصده وجعله نصب عينه. وكويته كوا يكوي كيّن، يقال بالأردية داغ دینا. قويته فوق النوازر بن علي. النوازر عروق في الرأس تكون وتكوى عند تداوي الجنون. من علي أي من فوق. فالمعنى ورب خصم شديد الخصومة ذي غيظ وغضب علي تغلي عداوته في صدره في غليان الرجل كما يغلي الماء في المرجل. تغلي عداوته في صدره كما تغلي المرجل بما فيه إذا كان على النار. أنا دفعته أيضا عن نفسي فصمم قصده وجعله نصب عيني. وكويته بالسيف فوق نوازره من جانب الفوق، وهو كناية عن الضرب على الرأس. فهمتم؟ يقال بالأردية میں خدا کی قسم میں گھوڑ سواروں کے مارکا آرائی کے دن گھوڑ سواروں میں حاضر ہو گیا، ایک ایسے مضبوط طویل القامت گھوڑے کے ساتھ جس کے پاؤں اور ٹاپیں درست اور صحیح تھیں۔ تو ان گھڑ سواروں نے آپس میں ایک دوسرے کو نزالے نزالے کہہ کر پکارا، تو میں سب سے پہلا اترنے والا تھا، سب سے پہلے پہنچنے والا تھا۔ اور میں کیوں سوار ہوتا ہوں، کس لیے سوار ہوتا ہوں اگر میں انزل انزل کہنے کے باوجود، نزالے کہنے کے باوجود نہ اتروں؟ کتنے شدید الخصومت، جھگڑالو اور میرے غیظ و غصے میں جلنے والے لوگ ایسے ہیں کہ ان کی سینے میں عداوت کی ہانڈی ابل رہی ہوتی ہے۔ کتنے ایسے ہیں ازجیتہ، جس کو میں نے اپنے آپ سے دفع کر دیا۔ فابصر قصدہ، تو اس نے اپنا نصب العین دیکھا اور اپنے مقصد پر نظر کی، لیکن اس کو اپنے مقصد پر نظر کرتے کرتے کویتہ فوق النوازر من علی، اس کو میں نے اس کے سر کی جانب سے، جانب فوق سے اس کی سر کی رگوں کو داغ دیا۔ یعنی کوا یکوی کین، اس کا معنی ہوتا ہے داغنا۔ اسی سے مکوات آتا ہے لفظ، جس کا معنی ہوتا ہے پریس، کیونکہ مکوات داغنے کا آلہ کپڑوں کو داغتی ہے نا، اس لیے اس کو مکوات کہتے ہیں۔ تو کوا یکوی کین کا معنی داغنا اور پریس لگانا بھی ہوتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ، وإلی اللقاء انشاءاللہ۔